حتى يجي لاعبين، صارت الدعوة بنسبة. المن ابو موسى؟ مو حتى المن تكون بالنسبة واضحة. للمدرب؟ وانا وضحت قبل شوية، اذا للمدرب فالمدرب منتفع، اذا للاتحاد ودا يدعي ويضغط على المدرب معناها هاي طامة كبرى. المدرب اكو واحد يدير. إي خلاص، يعني اتحاد يدير كرة القدم ما له العملية ويا ذنب. المدرب. تجي ابو علي تريد منتخب، تعال 30,000 دولار، بعدين صعدت وصلت ل 40. 40 صارت إيه، الدعوه. قلت لك كاس عالم راح يصعدون، قال لك راح يصعد كاس عالم. يقول فيها ما عندي. قطعه لا، ارض. عفواً. فيها مكافاة. هذا كلام لازم نوقفه. 40,000 دولار. لا تفتح لعيونك عدو. لا، والله ما اعرف، والله كابتن سامر ما اعرف 40,000 اي دولار. هسه وصلت هاي قبل لعبه الكويت وقبل هاي. إيه. انه كانوا ضامنين انه نصعد كاس العالم. زين. تعال تجي وتطلع، اذا تبقى 40، اذا تطلع 30، انت وحظك، انت وقناعه المدرب بيك. تصريح خطير هذا. لا، مو خطير. انا اعتبرك مشترك وياهم اذا ما تقول الاسماء. والله والله خطير لا، هذا لا أبو موسى قلتها انا. التصريح. طلعت قول طاقة. الاسماء. لا، هسه زين، منو هذا اللي سمي سمسم سمي بالمنتخب؟ كابتن. ما سمي أحكي، سمي ما أحكي حتى بالأسماء. كل العالم ما تعرف، أحكي كل بالأسماء. الناس تعرف. حكيت بس ما صارت علي سمي دعوة. ابو موسى، والله تفضحهم لا، على علي قد دعوه. تقدير. الترجم يرفع دعوه على لاعب منتخب.